فرايحين نتسحر الآن وبعدين حنروح خلاص البيت، الفندق، نرتاح. كان يوم طويل، رحنا أماكن كثير ما شاء الله علينا. وشفنا مليون آدمي ما شاء الله من متابعينا. والله شفنا متابعين كثير، الله يسعدكم، الله يسعدكم، شكرا كل أحد، الله يسعدكم. يعني هذول الأربع أيام شفنا متابعين حرفيا لو جمعتهم مع بعض ما أدري كم، تطلع آلاف مؤلفة. الكويت وهنا والله. إيه، الله يسعدكم. مرة قاعد من أول يحاول مع الرجال هذا اللي أخذ منه. قاعد أحاول، حيحسبوا لي إن السيارة اللي استأجرتها في الكويت حيحسبوا لي هي. تخيلوا يا جماعة، لا تلفونات يردوا ولا الواتساب اللي بيني وبينه، يعني كان في واتساب يرسل لي معلومات السيارة وزي كذا وأشياء. طيب والإيميل أرسلت لهم أنت؟ ولا إيميلات يردوا، ولا كل الفروع ما طلع أصلا، فروعهم قفلوا، فروع ثانية. بس عندهم فرع واحد في المطار. في فرع واحد في المطار. ولا يا أنا قلت لا سمح الله، قلت لعبد الرحمن يكون صار له شيء، مو الرجال كان يشتغل في المطار. المشكلة يجي صحين في الواتساب إنه يعني قاعد رسالة توصل. في حل إنك تكلم السواق اللي أخذنا على السعودية إنه هو يروح المطار ويتأكد. ليش قلعتهم؟ سيارتهم موجودة عندهم، كيفهم يروحوا ياخذوها، هم المفروض يسألوا عنها، مو أنا قاعد أجري وراهم. موعد التسليم المفروض يكون الساعة 6 ولا الساعة كم؟ الساعة 5، 6، قبل كم ساعة؟ Yep. يعني الناس استهتار، استهتار والله، الشركة مرة مستهبلين أقسم بالله. يلا ما علينا، الآن خلينا نروح الحين ناكل وكذا. الساعة 12:10 صارت والله. إيش الشركة دي اللي ما تقدر تتواصل معاها؟ لا تلفونات يردوا ولا هذا التلفون مقفل. لا مو، أحس الأوضاع لأنه الآن أميرة، طيب المفروض يعرفوا إنه عندهم سيارات هم وفي ناس مستأجرين يبغوا يسلموها أكيد. هذه أيوة صراحة. المشكلة يعني okay إنه في الكويت okay يعني ما قطعوا اتصالات، ما قطعوا مثلا إنه ما في شيء في الكويت أصلا. إيه؟ ما في شيء، ليش صار شيء في المطار؟ بس إنه عادي الحياة مستمرة. صار شيء في المطار، تعالوا خذوا هذه أرقامنا للتواصل إذا تبغوا شيء. أماكن تسليم السيارات تغير من المكان الفلاني، يرسلوا إيميلات يقولوا لنا أماكن تسليم السيارة تغير من المكان الفلاني للمكان الفلاني. ايوه، وكمان حتى يكون المفروض عندهم رقم الطوارئ، هذا الرقم لا سمح الله أحد صار له حادث شيء للسيارة يبغى يتواصل. ولا شيء، طناش. ولا شيء، غريب، غريب الموضوع صراحة. أقسم بالله شيء يقهر. لا مشكلة، أنا زعلان من شيء واحد، إنه بعدين حيحسبوا علي، حيقولوا لي والله أنت ما رجعت. عشان كذا أقول لك روح خلي السواق يروح. وين أودي السيارة؟ المطار يقول لك مقفل، واحد يقول لي مقفل، ما أدري كلام شو اسمه. المطار في الكويت مقفل لسه يا جماعة ولا كيف؟ هم حيعطونا الأخبار. في الإمارات لسه مقفل، في دبي أتوقع. المهم والله كانت أيام كذا، رسائل في الواتساب، خالتي مدري مين، كيفكم، وش الوضع عندكم، وش الأخبار، مدري، أحس كذا الوضع مرة متوتر، يعني كذا غريب، غريب إنه إحنا نرسل بعض، صرنا الرسائل زي كذا إنه إيش شفنا وكيف الأخبار عندكم، هل كل شيء كويس، هل أنتم بأمان؟ فاهمين إنه إحنا خلاص متعودين في الدول العربية الحمد لله، يعني في الخليج خاصة أمان وما في شيء. الحمد لله لا زال الأمان. لا زال موجود الأمان، وإن شاء الله كذا يا رب يديمه ويبعد عننا هذه الأشياء كلها، ويحمينا ويحميكم، ويحمينا. لا. بدأت الحالة تجيها. لا لا لا، اليوم قابلت متابعين كثير، خلاص بديت أكلج والله أكلج، يقول كل عام وأنتم بخير، أقول والله الله يسعدكم. كل عام وأنتم بخير، رمضان كريم. ورمضان كريم ولا إله إلا الله. وبعدين تقول إيش قاعدة تقولين؟ يعني إيش أقول لكم؟ ما أدري، sorry والله على تكليجاتي صراحة. وين ما بدك ياني روح بروح. الأكل طلبنا سمبوسة، كريم كراميل، شوربة شوفان، كريم كراميل. تبولة وبطاطس، بس صراحة طولوا. المهم هذا الصوص لذيذ. الأكل طلبنا سمبوسة، كريم كراميل. جماعة صراحة الأكل لذيذ، بس الدجاجة حارة، بس الرز من كثر ما هو لذيذ ينأكل وحده كذا بدون شيء. إما الله زبط لي لقمة، شكرا. حطي لنا بطاطا هنا. كلي كلي يا حبيبة قلبي. ما شاء الله، ايش الدلع هذا؟ يا شيخ. انت متى تقطع لي دجاج؟ قديش أنا أحبك. وأنا أكثر. أنت بس متى تقطع لي دجاج؟ بالعادة أنا اللي أقطع لك. أما سامي. ما يهون علي أشوف أصابعك الحلوة تنحرق. مو لايق علي صح؟ يلا يا تقلعي بس كلي. أميرة وإيلين قاعدين هنا يفطسوا ضحك. أقول له ولا لا؟ أميرة من أول تاكل تاكل وحبة رز قاعدة هنا في جبهة، شو اسمه، في هذا، حواجبها. وهو وأنا وإيلين قاعد ميتين من الضحك. وتقول إيش في، إيش في؟ والله هنا حبة رز قاعدة هنا. قومي قومي قومي. Oh my God، يلا كلوا بسرعة يقفل. صارت الساعة 2 الفجر وانت إيش وصلها؟ أقول له وانت استويت ولا لا؟ لا، أقول له عبد الرحمن، أقول له ولا لا؟ قولي لهم. قولي قولي. أقول له ولا لا؟ أيوه. قولي لهم. خلاص أنت قول له. أنت قولي لهم. عادي. أيوه أيوه قولي، أتحداك. خاف تنساني مع السناب. شكلي ما مو مع السناب، أنت في السناب على طول. حتخليني مكان الدجاجة. طاح على الراس. طيب فيه. إيش فيه؟ في شيء، شيء انكب. هذا منك أنت. أنت اللي عندك هذا حلاوة طحينية هذه. بس كيف انكبت لما أنت سويت كذا؟ لا أنا ما عندي. Oh my God، عدمت العباية. أنت أعتقد أنت سويت كذا، بعدين أنت سويت كذا. سبحان الله، هذا حوبتك، أعوذ بالله. يا جماعة يا جماعة والله هذا ماما. أزعجنا الناس. حوبتك هذا، أعوذ بالله. تزعليني كذا فيك. ما قلت شيء، كنت حقول. قولي. قومي قومي يلا قولي. شوربة رمضان لسه ما أكلناها. قولي. إلين يلا، أنت الوحيدة اللي ما قاعد تاكلي، يلا. Open your mouth بسرعة. مو تعبانة. أنا تعبانة أكل فيكي، يلا. إيش اللي خضار خضار؟ كلي دجاج، كلي شيء زي الناس. يلا من جد. كلي هريسة، كلي شيء. يلا. قيمة غذائية صفر. تعالي هنا كلي دجاج يلا. أنا حبيت الرز صراحة، عجبني. إيه رزهم حلو. يلا يلا كلوا بسرعة عشان حنمشي. أنا حخلص الهريسة هذه وأقوم على طول وراح السيارة. وهذا البودنج. كريم كراميل في شوربة شوفان. ليش؟ كريم كراميل. بودنج. قصدك كريم كراميل. إيش اسمه بالإنجليزي؟ كراميل. بودنج اسمه بالإنجليزي. قولي والله. والله اسمه بودنج صح؟ Oh my God، الشوربة. Really please, can you try it? لو أكلت الشوربة هفعلك الإنترنت. رحمن ليش قاعد تسوي كذا؟ يعني يكون جعل هذا. لا لا ما طاح هنا. بابا أصلا انطفت الآيباد. حيشحن لك هو. ما يجي براسه إلا النت. لا. حيشغل لك الآيباد. يلا يلا افتح فمك، شريحة 5G. لا ما. يلا حبيبي قربي. 500 ميجا. إلين يلا إلين. بابا. طيب إيش تبغي؟ بنام. لا لا لا. أقول لك إيش أنا أبغى؟ إيه؟ أنا أبغى أطير. على فكرة ما قلنا لك صح، ترى هنا في الخبر في عندهم شو اسمه حديقة حيوان الشنشلة. بس ممنوع يدخل الناس اللي وزنهم أقل من 30. تخيل. وبعدين اسمعي، ترى الحديقة هذه لولي، تعالي تعالي أقول لك، لما تدخل فيها يعطوك هدية شنشلة تخرج بيها. تاخذه معاك البيت عادي. إيه، ولازم قالوا إنك تاكلي رز ودجاجة تعطيكي ماما إياه. يلا بسرعة. هذه لقمة قال لازم تاخذوها اللي بتدخلوا، يلا. لا ما بدخل. معاناتنا مع أكل إلين. ترى أنا ما أحب الشنشلة الآن. ها. أحب الحوت. ما حخليك تفتح الهدايا حق المتابعين. في هدايا حق المتابعين. فتحت وخلصت. فتحتهم كلهم؟ لا. لأن قاعدة ورا هي. كيف الشوربة؟ حلوة. واحد. إلين تعال لقمة أخيرة، يلا. يلا يا لولي بسرعة. يلا يلا يلا. إلين. تعالي يا بنتي، لا تستهلكي السعرات اللي في جسمك. اقعدي. رايحة جاية، رايحة تحرق السعرات، ما لا تحرق السعرات، خليكي قاعدة. إلين قربي، يلا. ما بحرق السعرات. يلا يلا يلا، سس بسرعة، افتح فمك بسرعة. يلا. لا لا، لولي ابلعيها بسرعة، توسخي الأرض. No إلين، أنا متى حتكبر تاكل وحدها؟ عمرها 9 تجلطني. هي ما حتكبر إلا إذا جبتي لها أخ ولا أخت يخلوها إيش؟ تحس إنها هي كبيرة من جد، تعتمد على نفسها. Yeah. من جد. Which gonna be so soon. طيب بسألك سؤال، والله والله. لا لا. بابا يا رز، صواريخ رز. خلاص خلاص خلاص، سيبي فمي. صواريخ رز ولا طالع أبدا. ايش بها دي؟ ايش اكلت؟ اكلت sugar؟ اليوم من الصباح. والله ما ادري ايش بها اليوم، مو طبيعية والله. خلاص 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 لولي، خلاص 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 خلاص. والله. ما حترجعي الإمارات ترى، ما في ليو. والله مو طبيعية اليوم. ما في ليو. Think about something bad. Think. Oh my God، بسم الله الرحمن الرحيم. ايش هذا؟ خلاص هديتي؟ اقول لكم صواريخ رز. والله وزعت لنا. تلقاها من وين الصواريخ اللي في الارض ولا الصواريخ الارزاز هذه؟ هو كل الصواريخ دي الايام ما فيش. Mama, I tell you why I'm laughing like crazy today. أسوأ شيء لما تقعد دقيقة مع أحد في عزيمة وبعدين يتكلم وفجأة تطير من فمه رز وما تدري وين هبطت، ليكون هبطت في الصحن هذا اللي في الرز كله. Oh my God. هذه صارت لنا. أنا كمان صارت لي. Oh my God، قلت له الحمد لله شبعت. يلا يلا بالعافية، كلوا كلوا بسرعة عشان نمشي. نكمل هذا حرام. تعبانين والله. أنا أقول لك ليش أنا قاعدة أضحك المجنونة. ناخذ take away. هذا كله السبب ولد في صفي. ايش بو ولد صفك؟ هو في وش الهرجة دي جديدة، أول مرة أسمعها، ايش بو؟ قلت لك مليون ألف مرة. نحن كنا قاعدين، المس قاعدة تتكلم والولد كان كذا. عرفت، أنا انصدمت. I'm علي. كذا قاعد يرقص وسط الفصل. ايوه كذا قاعد يرقص كذا. خلصنا الحمد لله، تسحرنا صراحة، كان سحور مرة لذيذ. الآن راجعين على البيت الساعة 2:30. يا حبيبي لا قطة، كنت حجيب باقي دجاج، بعدين قلت لا مستحيل نلاقي قطة الآن في هذا الوقت في هذا المكان. كان باقي يعني الجلد والعظام وكذا، بس تعرفوا القطط في الجوع مع الجوع تاكل كل شيء. ما شفتها قدامي، لا وحامل كمان، شكلها cutie pie. تعالي تعالي. Food. ايش رايك نجيب من السوبر ماركت؟ في سوبر، هذا، سبحان الله سبحان الله. يلا ابشري، استنيني هنا، حجيب لك اكل قطط، okay؟ Okay okay. تعالي تعالي. قولي لي كم دفعت على الاكل؟ كم؟ 77. لا مستحيل. والله. 77 مستحيل عبد الرحمن، احنا لو عشنا هنا حنوفر حنوفر. Oh my God، كيف كذا رخيص؟ يلا بسرعة. صدمة كبيرة. يلا يلا يا بس مين حيروح السوبر ماركت؟ انا اروح السوبر ماركت اخاف اعدي الشارع. بابا بابا يروح يطلع. يلا يلا احنا نستنى. يلا اكل قطط، سردين، تونة، اي شيء، اكل جاف احسن كمان. عبد الرحمن راح السوبر ماركت يجيب لها اكل، واحنا قاعدين هنا عشان ما تروح نحرسها. بس ما شاء الله عليها، ترى مو مبين انها نحيفة، مبين احد ياكلها، وفي صحون هنا كمان. هو بابا قاعد يدفع والله. يلا كويس، عبد الرحمن قاعد يدفع. حبيت الأجواء والله، ما شاء الله حياة. وصل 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 عبد الرحمن وصل. يلا تعال جيبيها هنا. يلا، ايش جبت لها؟ سردين؟ حبيبي. يلا وصل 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 عبد الرحمن وصل. يلا تعال جيبيها هنا. تعالي تعالي تعالي، اتبعيني انت بس، اتبعيني اتبعيني. تعالي يلا نظبط. أوه. جبت اثنين صح؟ يلا تعالي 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 تعالي. So cute. أميرة وإيلين بيفتحوا الهدايا اللي أخذوها اليوم. إني متابعين. So cute. يا حليلكم. والله انكم cute، الله يسعدكم يا رب. This is for you. Yeah, I know. هذا كله عشان إيلين. هذا كوب حافظ الحرارة. Wow. والله حلو. حاطة فيه هذا العصير. يلا نفتح هذه. يلا. يلا افتحيها. أنا شفت ما في شيء قدام، أنا أصلا شفته. في لافوفو. Cute. حلوة الشنطة كمان. ايوه والله مرة عجبني. Notebook. Oh my God. Mini craft book. دقيقة، كيف هذا craft book؟ والله ما ادري. اعتقد تلوني. هذا كمان جابت لها عباية كمان، وفي عندنا هدية iPad. في حلاوة. لا يا شيخة. يا حليلها، في واحدة من المتابعات جابت لنا حلا. حلا. هنا في شيء جوا طايح. والله؟ Oh yeah، اسوارة. ايوه سوارة عطتني. So cute، حلوة. اوه يلا نفتح الحلا. انت كيف فتحتها؟ Yummy، شكله بيتي فور هذا. شكلك حتسمني. بس راح اخليه مقفل لانه لو فتحته هذه مصيبة. والله حبة ورا حبة، حبة ورا حبة. كمان هي ميني صغيرة، قلت لا. اسمع، افتحيه في الامارات خلاص. الإمارات. يلا طلع الاكياس الثاني. عادي انا اختار كيس. هذا اصلا مو كثير باقي. انا هفتحهم يعني هعطيك الجنب لما خلاص. يلا 1 2 3. حلو شكلها. شوف شوكة cookie. Cookie. You love cookies, right? هنا ما في شيء. Yeah. في عندنا هذه في اسوار. مرة حلوة. الله الله الله. حلوة الأساور. الله يعطيكم العافية. وجت مقاسها، أنا حسيتها كانت تكون كبيرة، بس بعدين لما قفلتها جت مقاسها والله perfect على إيلين. مرة حلوين. إيش كمان؟ وصلت على هذه العباية اللي أنا أخذتها اليوم. حلو. والله سعرها مو رخيص صراحة. Yeah، هذا بس يعني شغل مصمم. هذا الكيس حق عبد الرحمن. شوف، ايش رايكم؟ نحكم باللبس. ايه هي free size. انا عجبني لونها، بس عبد الرحمن احس الزاوية مرة مضروبة، ما ادري انا عندي احساس. ايه كذا احسن. يا الله، أميرة شوفي يا جماعة الخير، أنا أحب أصور كذا، okay؟ أميرة تحب تصور كذا. لا لا، مو للدرجة. طيب، okay. ما كنت كذا تصور، انت كنت طيب شوفوا، أنا أحب أصور كذا، okay؟ أميرة تحب تصور كذا. كيف الأحسن؟ قولوا لنا. مين أحسن، أنا؟ إيش تقولي يا لولي؟ شوف cute. عشان تقعدي تلوني. بس ما عندي يا حليل، أحلى هدية. شوف لونها baby pink. Watch watch. سبحة. Watch. عشان تستغفري يا لولي. الله. ايش هذا؟ ايش هذا؟ هذه لعبة. حق استغفر الله، صح؟ ايش إيه؟ تقول؟ ايه، حق استغفر الله ايش تقول؟ عشان تقول. عشان تقول ولا ايش تقول قالت؟ لا عشان تقول. ايه عشان تستغفري يا لولي. الدراعات. شيل الله العظيم. عندنا أول شيء الدراعة الكشميرية، هذه جاي قطعتين، بنطلون. اسمها مسبحة يا لولي، ها، مسبحة. مسبحة. ايوه احفظي. وهذا ال top، شايفين كيف؟ كذا تجي قطعتين، حسيتها مميزة صراحة. وكمان جبت هذه الدراعة الجديدة، هذا رمضان الجاي صراحة ما اتوقع البسها هذه السنة. ايش هذا؟ من كثر ما عندها. رمضان الجاي حتى ما انا الجاي المفروض ما انت المفروض 4 سنين ما تشتري شيء. في هذه كذا من ورا. Okay. وين اللي انا اخترتها؟ هذه حلوة هذه. وين اللي انا اخترتها؟ هذه اظرف. عيدكم مبارك من الفايزين العايدين. اي والله حنحتاجها بكره. يا اظرف، شايف؟ حلوين حلوين. Wow عيديتي. كشخة العيد. Wow يلا cute والله متابعين، الله يسعدكم يا رب. والله. وفي عندنا هذه. هذا مرة حلو لونه. هذه لونها. على فكرة ترى انتوا تشوفوا لونه واحنا نشوف لون ثاني. يا من جد. وهذا هدية حق عبد عندكم تيفاني؟ انا عندنا على الطبيعة شوية مخضر بزيادة. هدية حق جاسم. شايفين على الطبيعة كيف اقول لكم؟ كذا. لونها تيفاني يعني. بابا انا عارفة ان احنا مو في هذا شو اسمه ايش؟ الكويت. لا انا عارفة ان احنا مو في الكويت، بس انا لسه هسميك جاسم. ايه اصلا بابا اسمه جاسم وانا سبيتشة وانتي حصة. المهم عندنا كمان هذه لونها ابيض. هذه انا اخترتها. هذه. على فكرة بقول لك شيء، هذه زي الخضرة بالضبط. والله. ايوه صح صح. بس هذا لانه ورود لونها ابيض فمو مبين، بس مو هذه مبينة. لأنها لونها اخضر فالورود بينة. بس حلوة والله. مرة حلوة، مرة حلوة. يلا. نفتح. تلبسيهم بالعافية. الله يعافيك. أوه. هذا هدية. هذا شكله عطر اتوقع. الرجال حلف، بعدين يقول لا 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 والله عشان خاطري، بعدين يقول لا شكرا، لا عشان خاطري. عطر cute. وهذا ايش؟ هذا all over spray. Okay. هذا تبخه. بابا تبغى عطر؟ انتم رجالي ولا نسائي؟ والله ما رجالي. أدري. خلاص اذا تبي ايش الهدية لا تهدى يا لولي، الهدية لا تهدى، خليه. ايش يعني؟ يعني لما احد يعطيك هدية ما ينفع تعطيها احد تاني، خلاص هي هذه لك. خلينا نشوف. لا رجالي احس. والله؟ اوه حلو ريحته. اوه ريحته والله. اوه شميته. اشم اشم؟ رجالي رجالي. انت هذه تبخها. راح من بعد ما تلبس كل شيء كذا. اللفة الأخيرة هذه. اللفة الأخيرة هذه كذا.